تبان لي نفرغوا الباله هذه المفتوحة فتحيه الاولى. بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله يا ربي. شوف هي كاينه ثلاث بالات، أربعة، خمسة. هذه بك، هذه الباله هذه transparent، شغل راهي فيها. شوف كيما هذا والآ هذا ال quatre، راكم معايا؟ وكاين trois. هذه راهي تشكشوك، هذه تلقاها مخلطه، تلقى فيها ال un وال deux trois. تسمى لازم نفتحوا ال transparent هذه باه تلقى les modèles كامل. راك معايا ولا مش معايا؟ روح نبداو بهذه هي الاولى، روح نفرغوا هذه هي الاولى. بسم الله يا ربي العزيز. قابلني تشوف من ثم يثقيله فتح، قابلني تشوف من ثم. اروح تيقا شوف نجيب، اروح هز معاه شوف تيقا، روح روح هز ديرها في الطابله الصغيرة اللي مناني جاي لها. ثقيلة ثقيلة عليك، ثقيلة. اروح اروح باب عزيز، يروح اروح اروح باب عزيز، يروح. تحية شروكتور. بسم الله يا ربي. فتح حطها فوق الطابله اللي جاي ليها. صابر اروح تشوف، اروح تشوف ابو حمد، اروح ابو حمد، اروح اروح باب عزيز، يروح. عندك يا صابر، شوف هي عندك الاخرى تاع الطرحة برك. شوفوا معايا صابر، عندك هذاك اللي خارج من ثم يعود يقطع البارة صابر. شوف هز عندك واحد الاخرى برك العبسه من هنا. خوتنا السلام عليكم، صباح الخير عليكم، تربحوا ان شاء الله. ها دي جاي يسرع، روح روح بك، روح خلي بك، روح خلي هذا، خلي اللهنا. روح صابر. خوتنا كثروا لنا ال partage، les commentaires. عندنا خريده زينة، تريكو تاع رجال خاوتي تاع بنغلاديش. هز من النص فاتح، هز من النص صاد، من النص، هز معاه من النص، خليهم يطيحوا على ارواحهم. زوج شريط ثاني جاي ليهم، روح عدي لي اللي جاي ليه. خاوتي كثروا les partages، les commentaires. عندنا بسم الله ما شاء الله تريكو تاع رجال الله يبارك. روح هز هز البال، هز هز، روح هز هز السيريه فاتح عليك، هز. هيا روح اروح ذاك فتح لي طايه فاتح. وطاقيونا خاوتي، طاقيونا كما تعرفوا واحد قرون طاي حيرت له في تريكو منين يشريه. روح تا صاب، روح تا حيرت له في تريكو كيف يشريه. خاوتي يقولوا عم خبو زيد جابك l'affaire، جبنا لكم تريكو خاوتي فيه les tailles الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، فيه حتى ال grande taille. ها مش محمد مش هكذاك، هذا لازم يفرغ complet، افرغ تشوف ما يجيكش يا محمد والله ما يجيك تاع كبار، هذا تاع رجال كبار. روح قلب شو الباله، قلب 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 الباله، شوف الله يبارك بسم الله ما شاء الله. خاوتنا tricot affaire و bonne affaire، مولاي كان يبيع فيه خاوتي ب 80 جملة، كان يبيع فيه ب 80 جملة. صابر دقيقة بك، اروح منا صابر، اروح لي منا، خليني دوك افتح لي السيريات، افتح لي السيريات، افتح لي السيريات، نحي تشوف هذو غير ثلاثة، نحي منا تشوف à côté، افتح السيريات شوف بسم الله. خاوتي les commentaires والله ما يسعى commentaire. voilà شوف شو الله يبارك خاوتي، tissu تاعو الله يبارك روعه، tissu تاعو الله يبارك روعه، صنع بنغلاديش خاوتي في les marques خاوتنا. يلبس خاوتي ال deux XL تاعو برك، هذا ال deux XL تاعو. شوفوا قد ما قاعد الله يبارك، شوفوا قد ما قاعد الله يبارك. مدام سمتو روعه والله غير سمتو affaire madame. Les couleurs راكي تشوفي في les couleurs وفي بزاف الالوان خاوتي العزيزة. Tissu تاعو الله يبارك بسم الله ما شاء الله. خاوتي هذا راهو original تاع بنغلاديش، يعني tissu تاعو هذا يغسل ويرجع، tissu تاعو يغسل ويرجع. جاي في ال simple، فيه الجيب لهنا القفيل كيما راكم تشوفوا فيهم خاوتي الالوان. وشني les tailles خاوتي العزاز، راني نقول لكم ونعاود برك، les tailles تاعو راهو grande taille شوية، هذا راهو يلبس grande taille شوية هكذا. ال L تاعو لباس، شوفي ال L تاعو قد ما قاعد. الالوان راه فيه تكتوكه، ها ال L تاعو ما يلبسش، يلبس مليح برك. شوفوا الله يبارك فما مخدوم خاوتي لهنا. تريكو روعه خاوتنا، تريكو الله يبارك بسم الله ما شاء الله. مدام 50,000، مدام مدام مدام. فتحه تريكو روعه الله يبارك. والله ما طعناش واش من السومه هذا، اي السومه خالتي هذا الله يبارك. هذا انا قاعد نقول لكم سومتو affaire والله فرا ما طلعناش. طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live خاوتنا، سومتو affaire و bonne affaire الله يبارك. الالوان تاعو كامل شابين خاوتي بسم الله ما شاء الله. Tissu تاعو روعه الله يبارك، تاع بنغلاديش، فيه ال noir، فيه ال gris، فيه ال orange، فيه الابيض، فيه المو خاوتي. راهو تريكو عيادي الله يبارك بسم الله ما شاء الله روعه. ها وراني نقول ونعاود، كش ما واحد يعرف واحد grande taille خاوتنا حارت له في تريكو كيف يشريه، طاقيوه لهنا نقولوا له عمكم بوزيد راه جابك tricot grande taille original وال tissu تاعو الله يبارك روعه. فتحتوا لنا تيندا من ثم ولا ما فتحتوش؟ شوفي شوفي الله يبارك مدام كي داير. شوفي تريكو الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هاي مليح بزاف، مليح بصح. tissu تاعو الله يبارك، tissu تاعو مليح بزاف خويا الله يبارك. خاوتي السعر تاعو 50 زوج ب90,000 او 50 زوج ب90. عمي مادام بوزيد يدمر قول لهم. يا والله يا والله غير الزوالي jamais يكمل. مادامي اسمع، مادامي هنا، مادامي هنا. اعطيني تشوفي الموديل. شو 3 XL تاع الصح وشو 3 XL تاع الاخر، عنده حق شو قاعد يقول لك. خاوتي العزاز هذا la taille تاعو صغير، هذا الموديل هذا صغير، هذا petite taille les tailles تاعو. او فيه قداه الموديل، فيه واحد ثلاثة ولا اربعه. خاوتي 50 زوج 90، ادعيوا لنا دعوه الخير برك، هذا ما كان. 50 زوج 90 خاوتي، و la quantité راهي كاينه، مازال كاين الله يبارك، كاينه حوالي واحد 1500 حبه الله يبارك. 50 زوج 90 فقط. live والله ما طلع عندنا خاوتي، راه قاعد حابس في 89. دوكا نزيد نروحوا لكم من هنا، دوكا نزيد نروحوا لكم من هنا. او 50 برك، اما 50 زوج 90. سلكوا من هنا خاوتي، نحن النيلوات من طريق فتحه فتح فتح صابر. روح لي منها، روح لي منها، تشوف، روح لي منها، تولوا هنا مع الناس. فتح فتح النيلوات والبار الله يحفظك من هي خويا، النيلوات من الطريق برك، الله يرضى عليك الوالدين. فتح لي تشوف البار هذه منا تشوف العزيز، صح عليك. تريكو الله يبارك، الله يبارك. ها بسم الله ما شاء الله. ها الله يبارك، تريكو الله يبارك. قد هذا 55 نفس sweat بالجياب الله يبارك، بهيون وزين وكلش. عيش. اضحك شويه، اضحك شوية يا عيش. حيت يا الله يبارك. خاوتي دوك نزيدو نجيوكم لهنا l'affaire اللي جبناها اول البارح. اليوم نساو رجالي فرغ لي تشوف بارا كيما راهي تشوف هكذا. اللي ما لحقوش خاوتنا واللي ما داوش والبارح ال body تاع النساء هذا اللي لبس قد les tailles تاعو يلبس، صابر نسيت عليه les tailles واش يلبس. افتح لي كلش. هذا مش كيما تاع الخطر اللي فات، جات كل حبه في série، هذا خمس حبات في série. اما العزيزة 90 باك في هذيك 90,000 90,000. اليوم غادي تلبسوا باطل بلاش، اليوم غادي تلبسوا باطل بلاش، نساو رجاله الله يبارك. خاوتي هذا راه يتلبس six et quatre خاوتي، راه جاي طويل شويه. les tailles راهو فيه ال S وفيه ال M وفيه ال XL، فيه راه ما فيهش. هذا body تاع نساء خاوتي تاع بنغلاديش ثاني الله يبارك، بسم الله ما شاء الله روعه. وال quantité راهي كاينه خاوتي، بسم الله ما شاء الله، راهي quantité راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله. الناس كامل تلبسها. هاو تا الخطرة كيفاش جا هكذا كل حبه في série. وتا الخطرة هذه راه جا كيما نقولها تشكشوكه تاع ديال ال rose، تفتح كلش تخلي والو. ها هذا ما يقعدش، هذا ما يباتش، هذا واش صرا كيما هو البارح هذا. خاوتي شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، style et quatre، tissu تاعو خاوتي الله يبارك روعه خويا. السعر تاعو 35,000 300,000، 35 300. سومه تاع تريكو تاع اللحم خويا العزيز، سومه تاع تريكو تاع اللحم. اني حبيت نثبت على les tailles برك شوية صابر، اني قاعد نشوف غير في ال L وال M وال S برك. شوف الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. شوف الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتي 35 300، 35 300. افتح لي les couleurs. هذيك ال série كامل تجي M صابر، اي كل série ب taille، كل série تجيب taille. voilà فيه ال S ثانية، هيا روح مليح خاوتي. فيه ال S وفيه ال M وفيه ال L، يعطيك الصحة. ها والله يبارك، راهو يجي طويل شوية خاوتي، راهو يتلبس طويل حاجة الله يبارك ما شاء الله. tissu تاعو نعطيكم الضمان خاوتي، تخسلو تقلبوا. هذا ما يدير كما نقولوها، ما يدير هذاك الحب قبقب هذاك، ما يحول ما يزول هكذا. الدبش النمش تخسلو ترجعوا خاوتنا، هذا تخسلو ترجعوا حتى انا تقريبا وطيسير. 35 300 اختي، 35 300 تاع بنات كيما نقولوها يكونوا كبار شوية، cadet تاع 12 تاع 14 سنة، 15 سنة، 16 سنة، تاع مرا ويجيها اختي كيما ال تاعو تاع مرا يجيها اختي العزيزة. ها الله يبارك خاوتي. commentaire ملحقني، commentaire ملحقني خاوتي. دوك شوية نزيدو نديرو لكم live على ال ménage. المهم خاوتي quantité راهي كاينه، تريكو تاع الرجال déjà الغاشي راهو داير به، كل واحد راهي هازه زوج ثلاثة الله يبارك فينا ما شاء الله. تريكو تاع الرجال خاوتي السعر تاعو 50 زوج 90,000، 50 قدا ديت الحبة قداه 8 الله يبارك، استعرف بيك. اسمع احسب لي 8 في 45 يرحم والديك، 8 في 45 قداه 460 360 360,000. تروح تشري تريكو كيما هذاك في ال magasin يقول لك 250,000 واحد فريد. تروح ال magasin، les magasins اللي يبيعوا تريكو، اسمع تريكو واحد كيما هكذا. تريكو واحد كيما هكذا يقول لك 250 الف، surtout ال grande taille، ال grande taille على بالك بلي كيما انت، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. تريكو كيما انت ال grande taille اي تحرك واش تشري خاوتي. يا تريكو الله يبارك روعه، بسم الله ما شاء الله. هم les tailles تاعو خاوتي، tissu تاعو صدقوني خاوتي غير روعه. الصوت تاع بنغلاديش، راه بنغلاديش رايح لاوروبا هكذا. المهم خاوتي مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.